نتقي الله عز وجل في اسماعنا، ما عاد نسمع ما يغضب الله. الان يا شباب اسمعوني بتكلم بكل صراحه، الان انتشرت في جوالات شبابنا وبناتنا، جوالات شبابنا وبناتنا، مو طلاب الجامعه ولا الثانوي، طلاب والمتوسط الان في جوالاتهم الا ما رحم ربي انتشرت، ما بقول لك صور ولا اغاني، انتشرت افلام اباحيه ما ترضي الله جل في علاه، حتى اصبح بعض شبابنا اصبح مدمن. انا اقول مدمن لان الافلام الاباحيه الجنسيه هذه قد يصبح الانسان عليها مدمن مثل ادمانه على الهيروين والكوكايين والحشيش وغيرها. اقسم بالله اتكلم بكلام علمي متاكد منه مثل ما متاكد اني واقف قدامك. كثره مشاهده الافلام الجنسيه تجعل الشاب والفتاه مدمنين ادمان مثل ادمان المخدرات، يصبح ما عاد يفرق هذا اللي قدامه اخته ولا زوجته. واقف على قصص، اقسم بالله واقف على قصص بنت ينتهك عرضها وتغتصب وتفض بكارتها، ومن يفض بكارتها وينتهك عرضها خالها او عمها او اخوها. ليش؟ السبب ادمان الافلام الاباحيه في بنات المتوسط. اقسم بالله بنات متوسط 12 و13 سنه يتداول في جوالاتهم ويورون بعض افلام جنس. اخ يفعل في اخته، وخال يفعل بنت اخته. والسبب ايش؟ السبب ادمان الافلام الاباحيه اللي تخلي الشاب وتخلي الفتاه في حاله هستيريا، ما عاد يركز ولا عاد، اهم شيء يقضي ويخلص هذه الشهوه والعياذ بالله. عندنا نار الان، نار قاعده تحرق قلوب شبابنا وبناتنا اسمها نار الشهوه. ما في شاب الان ولا في فتاه مع الروابط والمقاطع والصور الا نار الشهوه قاعده تحرقه. احرقت بيوت شباب من شده ادمانهم، من شده ادمانهم للافلام الاباحيه تزوج وطلق، لانه زوجته هذه ما يقدر يستمتع معها. ليه؟ لانه مدمن، بس مو مدمن حشيش ولا هو مدمن هيروين، مدمن افلام اباحيه، ادمان. انا اتكلم اقول لك بعض الشباب وبعض البنات وصلوا لمرحله الادمان. لا حد يقول لي تبالغ، لا حد يقول لي تبالغ. ارجع لاهل العلم وارجع لاطباء النفس وارجع للاحصائيات والدراسات واسمع وشوف. واقول لك بعض القصص، اقسم بالله العظيم، اقسم بالله العظيم بنت تكلمني عمرها 22 سنه، من عمرها 14 سنه الى اليوم عمرها 22 سنه اللي يفعل فيها الفحش اخوها غصبا عنها. والسبب اخوها مدمن، بس مو مدمن حشيش ولا هو مدمن هيروين، مدمن افلام اباحيه. انا اقول لك وانا مسؤول عن الكلام اللي اقوله، منتشر الان في اوساط البنات، وكل هذا من اعداء الاسلام. منتشر في اوساط البنات مقاطع جنسيه يشوفونها بنات المتوسط والثانوي، وعنوانه تفعل مع خالها، تفعل مع عمها، كانهم يقولون لبناتنا بنات المتوسط والثانوي ترى ما فيها شيء، تقومين علاقه جنسيه مع عمك مع خالك، حتى اصبح عندنا بنات في المتوسط مفتضه بكارتهم ومنفض بكارتهم اقاربهم. سبب ادمان ايش؟ ادمان ايش؟ ادمان الافلام الاباحيه اللي انا اقول انه الان اصبح اخطر من ادمان الحشيش والهيروين والكوكايين. انتبه انتبه، خطرها شر مستطير. ما بقول هذا الكلام عشان اخوف، لكن انا اقول هذا الكلام لاني كل يوم اوقف على قصص تقطع القلب. لازم نتكلم بكل صراحه، لازم نتكلم بكل جراءه حتى نفهم هذا الكلام اللي قاعد يصير. هذه المقاطع اللي يروج لها تبغى تدمرك من بناتنا وشبابنا. نار الشهوه كيف اقضيها؟ كيف اطفيها قبل ما تحرقني وقبل ما تحرق بيوت المسلمين؟ اسمع الى هذه الحلول. اول شيء واول حل، قل للمؤمنين يغضوا من ابصارهم. غض البصر،
غض السمع عن الحرام وعن الألحان حتى ما تثور هذه الشهوة. الشيء الثاني عليك بحرف الصاد، قوي صلاتك، وعليك بالصيام، وعليك بالصبر إذا ثارت هذه الشهوة. إذا بدأت تشتعل فيك نار الشهوة فأطفئها بماء. ثارت الشهوة عندك، الله بيختبر إيمانك. قوم وطفي هذه النار، طفيها بالماء وتوضأ وتذكر قول الله عز وجل: واستعينوا بالصبر والصلاة. وصلي ركعتين وادع الله عز وجل وانت ساجد، تقول: اللهم كما أسكنت هذه الشهوة في جسدي، اللهم فسكنها فلا تؤذيني ولا تتعبني. تبغى تطفي نار الشهوة؟ اشغل وقت فراغك، عليك بممارسة الرياضة. لا تروح لفراشك تبغى تنام إلا وانت منهك تماما. اقسم بالله نار الشهوة الآن قاعدة تسبب لنا مشاكل ما يعلم بها غير الله. كل يوم والثاني ولد زنا أو لقيط للقاعد مسجد ولا عند برميل زبالة. والسبب إيش؟ السبب نار الشهوة. الموضوع جدا خطير، موضوع الشهوة جدا خطير. الأمراض اللي انتشرت من إيد زهير وسيلان كلها بأسباب إيش؟ بأسباب الشهوة. والرسول صلى الله عليه وسلم يقول: ما انتشرت الفاحشة في قوم وأعلنوها إلا ابتلوا بالطاعون وأوجاع لم تكن في أسلافهم. أتذكر حديث للنبي صلى الله عليه وسلم، سأل الله عن سؤال، سئل النبي صلى الله عليه وسلم: ما أعظم الذنب؟ أعظم ذنب؟ قال: أن تجعل لله ندا وأن تزاني حليلة زوجك. تفعل الزنا في حليلة جارك، تفعل الزنا في زوجة جارك، هذا من أعظم الذنوب. إن كان الزنا بحليلة وزوجة الجار أعظم من أعظم الذنوب عند الله. طيب اللي يفعل في خالته ولا في عمته ولا في أخته ولا في زوجة أبوه، اسمحوا لي على هذا الكلام، لكن لازم نصحصح، لازم نفوق. أنا ما أتكلم ترى من خيال، أتكلم من قصص واتصالات ومشاكل أوقف عليها يوميا. والسبب نار الشهوة اللي ما في واحد الآن جالس قدامي إلا ويعاني منها. كيف تضبطها؟ كيف تعالجها؟ كيف تحل المشكلة هذه؟ قلت لك الأسباب، راجعها وتلقونها بإذن الله سبحانه وتعالى قريبا نازلة في اليوتيوب المقطع. لازم ننتبه، ترى الشهوة هذه أكثر ما يدخل النار الشهوة. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أكثر ما يدخل النار الفك والفرج. أكثر ما يدخل الناس النار ألسنتهم وفروجهم. مر الرسول صلى الله عليه وسلم في الحديث الطويل اللي ذكره البخاري، مر النبي صلى الله عليه وسلم أتاه آتيان فقالوا له: انطلق، حتى مروا بتنور فرن في قبورهم، ناس في قبورهم في تنور، رجال ونساء يسترخون يبغون يخرجون، النار تلهب فروجهم، قاعدة تلحق تحرق فروجهم. فقال: من هؤلاء؟ فقالوا: انطلق. تدري مين ذول اللي في التنور؟ اللي في القبر قاعدين يعذبون، رجال ونساء، والنار قاعدة تحرق فروجهم من الأسفل. هؤلاء أهل الفاحشة في هذه الحياة الدنيا، اللي ماتوا هم ما تابوا، ماتوا على الفواحش والعياذ بالله. الموضوع جدا خطير، لازم نسوي له كنترول وتضبط شهوتك وتعرف ان الله سبحانه وتعالى ما جعل هذه الشهوة في جسدك عشان تحاربه بها او تعصيه او تفعل عادة سرية او زنا او لواط، لا، جعلها الله عز وجل في جسدك من أجل أن يختبر إيمانك ومحبته في قلبك. فلا بد أن نحذر من هذا الحشة ومن هذه الشهوة. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يحفظ شبابنا وبناتنا. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الله